اللي فيه البردة داخلوا البرد العظام وغير سير في حالتك. اللي مريض بالزعاف نتاع المغرب وما عجبوش الحال وغير سير عطينا اتساع. اللي فيه الفوبيا نتاع المملكة المغربية والخريطة كاملة نتاعها وغير راسي وما راناش باغي نشوفوك هنايا، لأننا غادي نضروك ونزيدو نضروك. كوم توجور تحية من عند الجزائريين الأحرار تحت شعار تاريخ الجزائر كما يجب أن يكون. تحية خالصة الخوتي المغاربة والعرب اللي يبغونا، والسلام الحار لخوتي المغاربة. يا جماعة يا خوتي المغاربة، غادي نوضح لكم واحد القضية. العصابة العسكرية الجزائرية قرتنا واحد القراية غالطة وخايبة، كانوا عاطينا نظرة خايبة على الملك الراحل الحسن الثاني رحمة الله عليه، وكانوا عاطينا نظرة خايبة على المغرب، ولكن من جا الانترنت افضح كل شيء. وغادي نقولها من هذا المنبر، انا دروك من راه كاين الانترنت راني ندخل ونشوف اللقاءات الصحفيه اللي كان يديرهم الملك الراحل الحسن الثاني طيب الله ثراه واسكنه فسيح جناته. واش هذيك الخبره، واش هذيك الثقافه، واش هذيك رده الفعل. كان يكونسي اي صحفي عالمي بغا يكون جاي من لاسويد ولا من ماريكان ولا فرنساوي ما كانوش يقدروا له حنكة سياسية، حنكة ثقافية. راني نشوف في الانترنت وما كاش اللي كذبني، صاي كذبتونا بكري يا ايها العصابة البوخروبية نتاع بوخروبة محمد ابراهيم لعنة الله عليك، اللي عطيتنا نظرة خايبة على الملك الراحل الحسن الثاني. دروك راني نشوف في الانترنت الاجوبة تاوعه كي دايرين والثقافة نتاعه ما شاء الله، حتى صحفي ما يقدر له. كان يكونسيهم ما يقدروا لاش بالثقافة نتاعه. تبارك الله عليه وانا ندعي له الجنة من هذا المنبر. ويا خوتي المغاربة باسمي وباسم كل الأحرار الجزائريين السمحونا رانا نطلبوا منكم السماح. هادو ما يمثلوناش هاد العصابة العسكرية، حنا الأحرار نطلبوا منكم السماح وعارفين أقروا وأعترف بالمساعدات والخيرات نتاع المملكة المغربية اللي قدموها لنا حنا الجزائريين. كي تشوفوا يا جماعة الخير دولة تؤمن بالسيادة تاعها خارج الخريطة تاعها، عرف باللي تزاقات، عرف باللي هاد الدولة ما عندها لا تاريخ ولا ثقافة ولا تراث ولا تقاليد ني يوز ني كوتوم ني غيان دي تو. كارثة، كاتاستروف. دولة تأمن بالسيادة تاعها خارج الخريطة تاعها. هذه يا عباد الله وين شفتوها انتوما؟ ومازال المشكل ماشي العصابة، المشكل اللحاسة والشكامة والشياتة اللي قاعدين دايرين لهم غسيل الدماغ وقاعدين متأثرين بهم وجايين موراهم ويتبعوا فيهم. خلوا فرنسا العدو الحقيقي ورايحين خلقوا لهم عدو خارجي وهمي اللي هو المملكة المغربية. والمشكل سيكون الأصابع الزرقاء مأمنة. تلقاه ساكن في فرنسا ويقول لك المغاربة عايروا الشهداء. هذا كي دير تهدر معاه؟ انت راك عايش عند اللي قتلوا الشهداء، لا هو هذيك ما يشوفهاش خاطش راهم دايرين له غسيل الدماغ. هذا هو المشكل، هذا هو المشكل اللي رانا نعانوا منه.
ولكن الحمد لله يا رب العالمين كما قال لك بانشو لديه الحل. يوريكا يوريكا وجدتها. الخطرة الجاية هاد الأصابع الزرقاء ما غادي نقول لهم لا مكان له تدخلوا ولا حاجة واحدة أخرى. أنا لقيت لهم الحل. واش هو؟ الخريطة كاملة نتاع المملكة المغربية. هذه هي اللي غادي تولي تهرب لي الأصابع الزرقاء من الفيديو نتاوعي. تعقلوا عليه دراكولا بكري، مين يبغوا يهربوه دراكولا شي يديروا له؟ يجبدوا له لاكروا ولا اون غوز داي، هذاك الصليب ولا راس تاع توم باش بوغ فيغ فويغ دراكولا. هكا غادي نولي ندير لهم انا الاصابع الزرقاء. كل فيديو ندير معاه خريطه كومبلين تاع المملكه المغربيه، وهذيك اللي غادي تهربهم على خاطرش عندهم عقده فوبيا، وانا هذيك العقده غادي نزيد نعقدها لهم. غادي القلب تاعهم غادي نطردقه لهم، غادي المراره تاعهم غادي نفقسها لهم. ونبغي كي نضرهم، ونبغي من نشوفهم يطيحوا نعرف باللي راني ضارهم، خاطرش لو كان ما ندرش ما يطيحش. راني نحكي على الحمير والبغال، يروحوا يقوموا الحجه على المغاربه ويقولوا لهم حنا ما نبوسوش اليدين. اروحوا لي يا ريسان الشحم. انا دو توت فاسون هاد الاغبياء انا ما نجاوبهم في التعليقات ما والو، ما نجاوب. انا ما نجاوبش واحد العصابه العسكريه محفظاته زوج كلمات وما فاهم والو، ويجي يدخل معاك في لايف ولا يدخل معاك في كومونتير ويلعبها لك فاهم ويستفهم وهو راه غي تيري. ديجا الرئيس نتاعه عبد المجيد بوحجره ما يعرفش تا ينطق كلمه، ما يعرفش تا يفصل جمله. شارك تقارع نتايا من الشكام واللحاس نتاعه. قلت لكم هاد الاغبياء يقولوا لهم احنا ما نبوسوش اليدين. اروحوا لي يا ريسان الشحم، اروح لي هنا، اروح لي كان راك حدايا نخبط جد مالك بصفعه راني نقول لك الخنونه تاعك تلصق في الحيط. اروح لي المغاربه الا باسوا اليد نتاع الملك نتاعهم، هذاك الملك نتاعهم الدم اللي راه يجري في العروق نتاعه ملكي. يعرفوا بوه شكون اللي هو مالك، يعرفوا جده شكون اللي هو مالك، يعرفوا جد جده اللي هو مالك، ويعرفوا الجذور الملكيه نتاعه. يعني اب عن جد الاصل والفصل. فهمتني ولا ما تفهموش انتم هاد الصوالح؟ احنا ما نفهموهمش على خاطرش احنا ملقطين وفروخان تاع التاريخ. سي بور سا احنا هذا البوس تاع اليدين نفهموه من الباب السلبي، من لو سونس بيجوراتيف. زعما حنا ما نبوسوش اليدين، زعما حنايا العزه. هاو مين يجوا الرؤساء نتاع فرنسا كي تولوا دايرين؟ يا واحد الانذال، يا واحد المرخص، يا واحد الطحاحنه. احنا نبوسو غير اليدين تاع الرؤساء نتاع فرنسا. جا دوغول الجزائر باسوا له يده وطاروا عليه بالتعناق. جا فرانسوا هولاند كذلك البوس والتعناق من اليدين. جاء ايمانويل ماكرون بعد ما رقوها النساء كانوا مع الرجال تاعهم، دمروا الرجال تاعهم وراحوا طاروا على ماكرون. راني نقول لك يكدوا فيه من الخدود. التسلام والتعناق والتكداد هارو ماركوها. غير لاحظوا من يجي الرئيس الفرنسي الى الجزائر هذاك النهار عرس بأتم معنى الكلمه. الزغاريت، الشطيح، العلامات نتاع فرنسا، النساء زغرتو متيق، التروطوارات عامرين بالناس، البلاصه اللي يلحق لها الرئيس تاع الفرنسي وما كان سوى التعناق والبوس تاع اليدين. تلقى اي واحد جيه المناسبه باش يقضب اليد تاع ماكرون ولا اليد تاع فرانسوا هولاند يبوس ويسلم ويلحس ويعنق ويكدد. ومن بعد يدخل لك في وسائل التواصل الاجتماعي ومين يلقى المغاربه يقول لهم حنا ما نبوسوش اليدين. لعنه الله عليكم يا الزريعان تاع فرنسا، يا التريكه تاع فرنسا، يا اللي رانا غارقين معاكم هنايا في الجزائر، يا واحد الخنازير، يا واحد الحلاليف، اغبياء وحمقى. ربي سلطنا عليكم، تفو عليكم. المغاربه اصلا ما عندهمش غير البوس تاع اليدين تاع الملك تاعهم. المغاربه البوس تاع اليدين ثقافه تاع احترام. المغربي من يتلاقى بوه يسلم له على يده من باب الاحترام. المغربي يتلاقى خوه الكبير يسلم له على يده من باب الاحترام. وين نعرفوا احنا هاد الصوالح حنايا ملقطين
ملقطين حنايا، ما عندنا لا اصل لا فصل، غير فروخه مودرين تاع التاريخ. اللي جاي جر، جاو التراكا جروا، جاو الفرنسيس جروا فينا، خالوطه وجالوطه في كيكوطه. وين غادينا؟ سي بور سان تكومبليكساو باش ندرقوا على البوس تاع اليدين تاع الرؤساء تاع فرنسا اللي لصقوها في المغرب، على خاطرش حنا الجزائريين ولات فينا واحد العاده، اي عيب فينا باش ندرقوه لصقوه في المغاربه. يحيى خوتنا المغاربه ويحيى المملكه المغربيه الشريفه، كونطر عليكم يا الحلاليف. العدو اللدود للشعب الجزائري هو الحكومه نتاعه، كاع اللي حكموا. الشاذلي رئيس الجزائر كان عسكري في الجيش الفرنسي، زروال رئيس الجزائر كان عسكري في الجيش الفرنسي، والقائمة طويلة. خالد نزار وزير الدفاع الجزائري كان عسكري في الجيش الفرنسي. محمد العماري أعلى رتبة في الجيش الجزائري كان عسكري في الجيش الفرنسي. واش نجيب لكم الخشيبات باش تفهموا ولا ندير لكم الديسان؟ هذه راهي واضحه باللي الحكومه نتاع الجزائريه ما تقدرش تقول على فرنسا طلب يسمح، على خاطرش فرنسا راها شاده عليهم ديزارشيف. يعني كاع اللي قتلوا وعذبوا الشهداء هما اللي ولاو حكام الجزائر. هاد العربي بن مهيدي الله يرحمه ويوسع عليه، شكون اللي عذبه وشكون اللي قتله وشكون اللي كان يدير معاه الحوار؟ العربي بالخير. العربي بالخير هذا مور الاستقلال ولا اعلى رتبه مدير الديوان نتاع المراديه. راكم تقارعوا من هاد الناس يقولوا لفرنسا اعتذري وفرنسا شاده عليهم ديزارشيف. فرنسا مين كانت تقدر بالمجاهدين تاع الجبل وتجيبهم المراكز التعذيب؟ شا كانت تجيب لهم باش يتعذبوا؟ تجيب لهم هاد الجزائريين، على خاطرش معظم المجاهدين تاع الجبل ما يعرفوش يهضروا فرنسي، والجيش الفرنسي ما يعرفش يهضر العربيه. تسمى شكون كان يدير الترجمان؟ هاد الشاذلي وزروال وخالد نزار وقايد صالح، هادو كانوا عسكر في الجيش الفرنسي، هما اللي كانوا يعذبوا الشهداء، هما اللي كانوا في مراكز التعذيب يديروا الانتربرات ترجمان. ها اللي فوتو شوفوا بعينيكم. العربي بن مهيدي العربي بالخير هو اللي كان يدير له الترجمان قاع ديك الليله ويعذبه. راكم تقارعوا من هادو يقولوا فرنسا اعتذري وهي شاده عليهم ديزارشيف. هذه هي السبه الوحيده اللي عمر ما غادي تقارع من الحكومه الجزائريه تفرض على فرنسا باش تطلب السماح، الا في حاله وحده، النهار اللي يولي عنا رئيس شرعي منتخب من طرف الشعب الجزائري عن طريق انتخابات نزيهه وشفافه. هذاك الوقت المسرحيه تكمل، هذاك الوقت عاد تولي الجزائر جزائريه. ولكن الان اكبر اكذوبه انكذبت في التاريخ الجزائري هي استقلال الجزائر في 5 جويلية 1962. كذب في الكذب. ما زالت الجزائر مقاطعة فرنسية، حكم ذاتي، ما كان لا استقلال لا والو. هذا غير كذب في الكذب لاستحمار الشعب الجزائري. شتو الرئيس تاع فرنسا من يجي الجزائر الاستقبال تاعه كي داير؟ الجزائريين يبغوا الرئيس الفرنسي اكثر من الفرنسيين. انا كي راني نشوف التلفزيون ايمانويل ماكرو يضلوا يعايروا فيه كاع النهار في فرنسا ولا مارش ومنا ولي جيلي جون وكل شيء. شتو كي جا الجزائر عندنا كي ولاو استقبال كي داير. وماشي غير هو، نعطيك اكزومبل غير ايمانويل ماكرون، ما كاع الرؤساء نتاع فرنسا من يجوا للجزائر قياد. ها راهي واضحه هذه يا جماعه، هذه بلا ما نقولها لكم راها واضحه. ما عندناش رئيس شرعي وهذه هي السبه. عندنا حكام في الجزائر يتم تعيينهم من طرف الاداره نتاع ليليزي. سي بون، انتهى الدرس. السلام عليكم.